ده الجزء الثاني من سلسلة الفلترة، وموضوع الليلة هو أنواع الفلاتر. الليلة حنتكلم عن جميع أنواع الفلاتر وميزاتها وعيوبها وكل الحاجات اللي بتخصها. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. الفلاتر تعتبر واحدة من أهم الحاجات اللي أنت لازم تركز فيها جدا وأنت بتجهز الحوض. لازم تختار حجم فلتر مناسب لحجم الحوض اللي عندك. الفلاتر مقسمة لثلاثة أنواع، ولو سمحتوا ما في حد يهزئني في الكومنتات، يعني دي حقيقة. النوع الأول اللي هي بدون فلاتر، ما في فلتر. والنوع الثاني الفلاتر الداخلية، والنوع الثالث الفلاتر الخارجية. النوع الأول اللي هو بدون فلتر، وأنا عارف كيف فلتر بدون فلتر. ديل بيعتمدوا على الفلترة البيولوجية، وانت لو ما عارف يعني شنو فلترة بيولوجية معناته ما حضرت الجزء الأول. امشي شوف الجزء الأول، بيتكلم عن أنواع الفلترة وبيشرح فيه شرح كامل عن الفلترة البيولوجية. شوفوا وتعال راجع عشان نكمل أنواع الفلاتر. فزي ما قلت بيعتمدوا على الفلترة البيولوجية. الفلترة البيولوجية احنا بنحتاج أسطح كثيرة للبكتيريا عشان تنمو عليها وتفلتر الموية، فبيضطروا انهم يرفعوا التربة بتكون عندهم بدل 3 4 5 سنتي ممكن تصل ل 10 15 سنتي. ايضا بيعتمدوا على النباتات عشان النباتات تنظف الموية اكتر من الامونيا والنايترايت والنايتريت والحاجات دي. فدي طريقة شوية صعبة، انا ما بنصح بها للمبتدئين. لازم يكون عندك خبرة ولازم تكون مهم، موضوع طويل، فحتى أنا ما قاعد أعمله، أنا بستخدم الفلاتر. نجي للنوع الثاني وهو الفلاتر الداخلية. والفلاتر الداخلية كمان مقسمة ل3 أقسام. النوع الأول اللي هو الفلتر الإسفنجي. والفلتر الإسفنجي زي ما شايفين فكرته بسيطة جدا. الفلتر الإسفنجي بتحتاج في البداية الإسفنجة وموتور أو بامب بتاعت هواء، وكذلك الاير تيوب او خنطوش الهواء، مهم اير تيوب. فكرته بسيطة انه انت بتوصل الموتور مع الاسفنجة عن طريق الاير تيوب. الهواء بيدخل، فلما يجي طالع بيخلي الاسفنجة تشفط موية وبيطلع. نتكلم عن مميزات الفلتر الاسفنجي. في البداية السعر رخيص جدا، مع انه انا عارف انه هنا في اسفنجة وهنا في بامب وكذا، لكن التكلفة بتاعته بشكل عام بتكون منخفضة، بالذات لو واحد عنده أحواض كتير، عندك 10 15 حوض. ممكن تجيب بامب واحدة كبيرة وتوزع فلاتر اسفنجية في كل الأحواض، والإير تيوب رخيص جدا فتكلفته بسيطة جدا. أيضا هو يعتبر فلتر بيولوجي ممتاز جدا، لأنه الاسفنج اللي فيه غالبا بيكون الفتحات اللي فيه صغيرة شديد، بيديني أسطح كثيرة للفلترة البيولوجية أو للبكتيريا بشكل عام عشان تنمو فيها. وأيضا بيعمل لي حركة في السطح ممتازة، لأنه فقاعات الهواء لما تطلع بيتحرك لي السطح، فبيعمل لي تبادل بتاع غازات ممتاز جدا. أيضا من مميزات الفلتر الإسفنجي إنه نظافته سهلة جدا، يعتبر أسهل فلتر في النظافة. مجرد إن أنت تطلعه من الحوض، تجيب شوية من موية الحوض وتعصر الإسفنجة وخلاص الفلتر حيرجع نظيف. نجي لعيوب الفلتر الإسفنجي. أول حاجة يعتبر فلتر ميكانيكي سيء جدا، لأنه الحركة بتاعت الموية حوالينه ما بتكون قوية، ما في ضخ بتاع موية، فما بيطلع لي الرواسب الموجودة، فدوره الميكانيكي سيء. الحاجة الثانية اللي هي البمب مرات بتلقى بمب صوته عالي أو بتخرب سريع، بالذات الأنواع الرخيصة شوية بتخرب سريع وبتطلع صوت عالي فبيكون مزعج. وأيضا لو أنت عملت الفلتر يعني زدت البمب شديد، فصوت الفقاعات ممكن يكون مزعج. وأيضا واحدة من عيوب الفلتر الإسفنجي إنه هو بياخد مساحة داخل الحوض، يعني بياخد مساحة كبيرة. ده اسفنجة صغيرة، في فلاتر اسفنجية أكبر من كذا بكثير وبتاخد مساحة كبيرة من داخل الحوض، وأيضا شكلها ما حلو، فدي تعتبر واحدة من عيوبه. وطبعا بما إنه اسفنجة فما بيسمح لي بأي طريقة تانية بتاعت فلترة، بيسمح لي بطريقة فلترة بيولوجية فقط، وشوية ممكن يساعدني في الفلترة الميكانيكية. هل بنصح به؟ طبعا بنصح بالفلتر الاسفنجي، بالذات للأشخاص اللي عندها أحواض كثيرة. فإحنا عندنا أهم نوع بتاع فلترة اللي هو الفلترة البيولوجية، فبنصح به لأنه دوره البيولوجي ممتاز. النوع الثاني من الفلاتر الداخلية
اللي هو الباور هيد أو الفلتر الداخلي، أصلا اسمه فلتر داخلي، عبارة عن قطعتين، الفوق موتور بتاع موية والتحت عبارة عن اسفنجة، بيكون فيه اسفنجة داخل. طريقة عمله بسيطة جدا، الموية بتتشفط من هنا، بتطلع بتمر من خلال الاسفنجة دي بتعمل لي عملية الفلتر. نتكلم عن مميزات الفلتر الداخلي أو الباور هيد. أول حاجة الهدوء، دائما الفلتر الداخلي بيكون هادئ جدا، ما فيه أي صوت، لأنه بيكون كله كامل داخل الموية، فإذا ما فيه أي صوت. الميزة الثانية إنه هو يعتبر فلتر ميكانيكي ممتاز جدا. زي ما شايفين الاسفنجة الداخله دائما بتكون فتحاتها كبيرة، فمع الضغط بتاع الموية اللي بيمر من خلال الموتور فإذا حينظف لي الحوض من الشوائب الموجودة. طبعا ده حجمه صغير، في أحجام أكبر من كذا بكثير وبس. وأيضا بما إنه بسيط جدا، إذا عملية نظافته كمان حتكون سهلة، مجرد إنه أنت تفك الاسفنجة تجيبها تنظفها وترجعها مرة تانية. وبالنسبة للسعر فسعره دائما بيكون رخيص نوعا ما. يعني مثلا ده صغير، ممكن تلقى فيه واحد فيه أكتر من كب، يعني ده فيه كوباية واحدة مثلا أو علبة واحدة، في أنواع بيجي معاها 3 4 5، الموتور بيكون أكبر، فسعره بشكل عام بالنسبة للفلاتر سعره رخيص جدا، فدي تعتبر ميزة. نجي للعيوب. واحدة من أهم عيوبه إنه ما بيسمح لي بأنواع كثيرة بتاعت فلترة، بيسمح لي بس بفلترة ميكانيكية. دوره البيولوجي شوية ضعيف، لأنه أغلب الفتحات اللي فيه بتاعت الإسفنج حتتملي بالوساخة الموجودة في الحوض والفضلات وكذا، فما حتديني أسطح كثيرة للبكتيريا عشان إنه هي تنمو عليها ويعمل لي فلترة بيولوجية. لكن نوعا ما بيدي دور بيولوجي، لكن ما بعتمد عليه. يعني أنا شخصيا ما بعتمد على الفلتر الداخلي كفلتر بيولوجي، بعتمد عليه كفلتر ميكانيكي في أغلب الوقت. وبما إنه فلتر داخلي أكيد بيكون موجود داخل الحوض، فواحدة من عيوبه إنه هو بياخد لي مساحة من داخل الحوض. أيضا في ناس بتواجه مشاكل اللي هم لما يختاروا فلتر كبير مفتكرين إنه هو حيفلتر الحوض أحسن. الفلو بتاع الموية بتاعه بيكون قوي، فبيعمل تيار قوي للموية، بيؤدي إلى إجهاد الأسماك، وفي بعض الأحيان الأسماك ممكن تمرض أو تموت بسبب التيار القوي. هل بنصح بالفلتر الداخلي أو الباور هيد؟ لوحده ما بنصح به أبدا، لأنه دور الميكانيكي أكبر من دور البيولوجي، وإحنا بالنسبة لنا الدور البيولوجي أهم. لكن لو عملت مزيج ما بين فلتر اسفنجي وباور هيد داخل الحوض، كذا حتكون غطيت أهم نوعين بتوعين فلترة، اللي هي الفلترة البيولوجية والفلترة الميكانيكية. النوع الثالث والأخير من أنواع الفلاتر الداخلية اللي هو السيرفس سكيمر. شوفوا، هو ما فلتر شديد، هو اكسسوار أكثر من أنه هو فلتر، لكن عشان أعمل 3 فأضفته. ده وظيفته أنه هو ينظف لي السطح بتاع الموية من الشوائب الموجودة فوق. كل اللي بيعمله السيرفس سكيمر أنه هو بيسحب كل الأوساخ الموجودة في السطح، بدخله بيكون فيه اسفنجة داخله، الاسفنجة بتمسك لي الشوائب وبعدين بيطلع الموية تاني للحوض. هنا أنا عندي في الحوض ده مستخدمه لسببين. السبب الأول اللي هو عشان يسحب لي الأوساخ الموجودة في السطح بتاع الموية، والسبب الثاني إنه الحوض عندي طويل والفلتر الواحد ما كفاية، فبحتاج السيرفس سكيمر عشان يحرك لي CO2 وكذلك عشان ينظف لي السطح. نجي لمميزات السيرفس سكيمر. هي بصراحة ميزة واحدة بس، اللي هو دوره، اللي هو بينظف السطح بتاع الموية. يعني مثلا مرات بيكون في زي زيت على سطح الحوض، ده ما زيت، دي عبارة عن حاجات كيميائية وأنواع بتاعت بكتيريا وكذا بتكون موجودة على السطح، فالسيرفس سكيمر بيسحبها لي كلها وبيخليها لي في الاسفنجة، فبحافظ لي عليها. الحاجة الثانية إنه صوته كمان هادي جدا، يعني ما عنده صوت إلا لو الموية نزلت تحت السطح بتاع السيرفس سكيمر، هنا ممكن يطلع صوت، لكن أكيد يعني أنت لازم تملى الموية عشان تكون فوق الحد بتاعه. فدي كإكسسوار ممتاز جدا، بيؤدي دوره كامل. أما للعيوب، يعني أنا ما بقدر أسميه فلتر حقيقي، لأنه هو ما فلتر، هو عبارة عن فلتر ميكانيكي بس بيؤدي لي دور ميكانيكي، ما عنده أي دور بيولوجي، ما عنده أي دور تاني، مجرد أنه ينظف السطح ويعمل لي شوية حركة داخل الحوض، يعني بيحرك الموية يعني بس. فهل بنصح به؟ كإكسسوار أكيد بنصح به، يعني مهم جدا بالذات للناس اللي عندها
مشاكل في السطح بتاع الموية، لكن كفلتر أكيد لا طبعا، ده مجرد اكسسوار، ده ما فلتر. وجينا للنوع الثالث والأخير من أنواع الفلاتر، وهي الفلاتر الخارجية. بصراحة ده النوع المفضل بالنسبة لي، وهتعرفوا ليه بعد شوية. يعني أنواع خرافية. هي مقسمة لثلاثة أنواع، اللي هي الفلاتر المعلقة، والفلاتر الخارجية اللي هي الكانستر فلترز، والنوع الثالث اللي هي السمبس. الكراتين بدأت تكبر. ده هو النوع الأول من الفلاتر الخارجية اللي هو الفلاتر المعلقة. الفلاتر المعلقة من اسمها فلتر معلق، إذن بنعلقه في الحوض يا إما من الخلف أو من الأطراف. طريقة عمله بسيطة جدا، الموية بتتسحب من هنا، بتخش داخل الفلتر، بتتفلتر، وبتطلع تاني من هنا، بترجع الحوض. نتكلم عن مميزات الفلاتر المعلقة. أول ميزة، بما إنه أحجامها كبيرة فبتسمح لي بتنوع بتاع فلترة. أنا ممكن أعمل فيهم فلترة ميكانيكية، فلترة بيولوجية، وفلترة كيميائية، طبعا على حسب حجم الفلتر اللي أنت بتختاره. يعني مثلا السانسن XPL حجمه كبير، في غرف بتاعت فلترة داخلية أنا ممكن أملاها بالحاجة اللي أنا عاوزها، فدي تعتبر الميزة الأولى. الميزة الثانية، ما بياخد لي أي مساحة داخل الحوض، لأنه زي ما شايفين كل اللي بيكون داخل الحوض هو الموتور، أو مرات بيكون أنبوب زي السنسن هنا، فما بياخد لي أي مساحة داخل الحوض. الميزة الثالثة اللي هي الهدوء. أغلب الفلاتر المعلقة حاليا الموجودة بتكون هادية جدا، ما فيها أي صوت، لكن مرات مثلا ممكن تلقى صوت بتاع الباب أو حاجة زي دي، على حسب نوع الفلتر اللي أنت بتختاره. لكن مثلا بالنسبة لي السانسن أو التايدل ما فيهم أي صوت أبدا، فهاديين جدا. والميزة الرابعة إنه في حاليا بيجي في فلاتر معلقة فيها إكسسوارات، زي مثلا السانسن أو التايدل معاهم بيجي سيرفس كيمر. أيضا عملية إخراج الموية من الفلتر بقت تختلف من فلتر لفلتر. يعني مثلا عندي في السانسن ما بديني شلال، بديني مثلا رشاش أو بديني تيوب مباشر، فبقى في اكسسوارات طبعا على حسب النوع اللي انت بتختاره، فدي تعتبر ميزة. ايضا موضوع السعر، الفلاتر المعلقة بشكل عام تعتبر أرخص أنواع الفلاتر الخارجية، فدي تعتبر ميزة وميزة ممتازة. كذلك ما بتشيل ميديا كثيرة، فما حتكلفني أكتر في الميديا، وأغلبهم بيجوا بالميديا بتاعتهم، فأكيد دي ميزة. نجي للعيوب بتاعت الفلاتر المعلقة. للأسف العيوب دي ما بتنطبق على كل الفلاتر المعلقة، يعني في أنواع بتنطبق عليها وفي أنواع لا. زي مثلا موضوع النظافة. موضوع النظافة في التايدل يعتبر ميزة، أنا كل اللي بعمله بشيل الغطاء، بطلع التري اللي داخله الميديا، بنظف الميديا، برجعها تاني بدون ما أشيل الفلتر، بدون ما أعمل أي شيء. لكن للأسف مع XPL السامسونج XPL أنا بضطر إنه أنا أشيل الفلتر كامل، أطلعه برا، أنظفه وأرجعه تاني مرة في الحوض. فدي على حسب الموديل اللي أنت بتختاره، ممكن تكون ميزة أو ممكن تكون عيب. كمان من العيوب اللي هي بتنطبق على بعض الموديلات ما كلها، اللي هي إعادة التشغيل الذاتية. يعني مثلا ده الموتور بتاعه بيكون جوا الحوض، فده ما بكون عنده مشكلة بتاعت إعادة تشغيل ذاتية. أنت مثلا لما بتغير الموية بتنقصها وبترجع تملى الحوض تاني، ما بتأثر لأنه الموتور جوا الحوض فبيشتغل لوحده. مثلا السانسن لما انت تنزل الموية، تسحب الموية من الحوض وتنقص وترجع تملى الموية، إلا تفتح الفلتر تعبيه موية وعشان يرجع يشتغل. فدي على حسب الموديل. الموديلات اللي بتكون الموتورات بتاعتها جوا الحوض ما عندها المشكلة دي، لكن الموديلات اللي بتكون الموتور بتاعها خارج الحوض دي بتواجه المشكلة دي. أيضا زي ما قلت إنه هي ميزة، كمان في بعض الموديلات ممكن تكون عيب، اللي هو الصوت مرات الغطاء الفوق بيكون صوته مزعج، لكن أنا كل الموديلات اللي جربتها ما فيها صوت، لكن بسمع عن إنه الناس بتشتكي إنه ممكن يكون صوته مزعج. هل بنصح بالفلاتر المعلقة؟ أكيد طبعا. يعني بالنسبة لي للمبتدئين دي البداية للفلاتر الخارجية. أي واحد عاوز يجرب فلتر خارجي ممكن يبدأ بالفلاتر المعلقة، وصدقوني ما حتندموا أبدا. الموضوع كل ما له قاعد يكبر. ده النوع الثاني من الفلاتر الخارجية، اللي هي الفلتر الخارجي أو الكانستر فلتر. طبعا أنا ما حقدر أصور بالاثنين الكبار ديل، استخدم الصغنوني ده كمثال.
ده الأخ الصغير للوحوش اللي كانت جنبي. الفلتر الخارجي أو الكانستر فلتر عمله بسيط جدا، بيكون فيه هوزين. الهوز الأول بدخل موية للفلتر، بتتم عملية الفلترة وبتطلع الموية تاني بترجع للحوض. دائما لأنه أحجامه كبيرة فبتكون يا إما تحت الطاولة اللي هي قاعد فيها الحوض أو جوا الدولاب اللي هو فيه الحوض، فبتكون بعيدة جدا عن الأنظار. نجي لمميزات الكانستر فلترز. طبعا مميزات كمية من المميزات، وده يعتبر النوع المفضل بالنسبة لي. أول ميزة اللي هو الحجم الكبير. الحجم الكبير إذن حيسمح لي إنه أنا أدخل داخله ميديا كثيرة، إذن حقدر أفلتر كمية بتاعت موية كبيرة، فدي تعتبر واحدة من أهم المميزات. الحاجة الثانية اللي هو بيسمح لي بعدد كبير من أنواع الفلتر. يعني مثلا الصغنوني ده الصغير بيسمح لي بفلترة ميكانيكية عن طريق الإسفنجة، وبيسمح لي بفلترة بيولوجية عن طريق السيراميك رينجز، وعندي مساحة إنه أنا ممكن أخذ بيورجن أو فحم دي للفلترة الكيميائية. وأيضا في هنا داخله في لمبة بتاعت UV، فبيسمح لي بفلترة إشعاعية. يعني تخيلوا الحجم الصغير ده بيسمح لي بأربع أنواع بتاعت فلترة. طبعا في فلاتر أكبر من ده بتسمح بالأربع أنواع. في بالي تقريبا السنسن أنا مستخدمه في الحوض ده، في واليو في لايت، وبيسمح لي بكل انواع الفلتره، ميكانيكيه بيولوجيه كيميائيه كله. ايضا هو ما بياخذ اي مساحه من الحوض، يعني مجرد الداخل والطالع من المويه، فما بياخذ اي مساحه. وكذلك بيسمح لي بعدد لا نهائي من الاكسسوارات. يعني مثلا تكلمنا عن الداخل والطالع، نبدا بالليلي بايبس. الليلي بايبس عباره عن طالع وداخل بتاع مويه قزاز شكلها حلو، ما تغير شكل الحوض بشكل عام. وفي اكسسوارات زي مثلا السيرفس سكيمر، هنا ما بحتاج انه انا اركب قطعه زياده، مجرد انه انا اجيب داخل وطالع فيه سيرفس سكيمر وانتهى الموضوع. ايضا ممكن اركب فيه واللي هو بسموها الانلاين هيتر، اللي هو سخان بتاع مويه بيكون خارج الحوض في التيوب نفسه. ايضا CO2 ممكن استخدم CO2 ديفيوزر اللي هو بكون انلاين CO2 ديفيوزر. اي شيء داير اركبه برا الحوض بقدر اركبه، فدي تعتبر واحده من الميزات المهمه جدا، وعشان كذا انا بحبذ فيها الكانستر فلتر. واكيد الحجم الكبير حيكون فيه موتور كبير، فاذا حيحرك لي الحوض اكثر من مره او حيفلتر لي الحوض اكثر من مره. غالبا انا بمشي مع 10 مرات حجم الحوض. يعني لو الحوض بتاعي 100 لتر هجيب كانستر فلتر يحرك لي 1000 لتر في الساعة. فإذا شنو إذن دي؟ فإذا الحوض عندي بيتفلتر 10 مرات في الساعة، وحضمن إنه السمك بتاعي حيكون عايش في بيئة صحية جدا. نجي لعيوب الكانستر فلتر، وأول عيب فيه التكاليف. الكانسترز بشكل عام أسعارها غالية، وغير سعر الكانستر في حد ذاته عشان هو بيسمح لك انه انت تخد داخله ميديا كثيرة، فلو اخترت نوع كويس بتاع ميديا سعره حيكون غالي. يعني مثلا عندنا الفلوفال 307، ده ما يعتبر اكبر واحد فيهم، ده بيشيل تقريبا 4.5 كيلو بتاع ميديا. تخيل 4.5 كيلو، ده مبلغ، يعني سعرها ابدا ما رخيص. فتخيل انه مثلا عندهم نوع تاني اللي هو اكبر واحد اللي هو الFX6. الFX6 بيشيل 7 كيلو بتاعت ميديا، ف7 كيلو بتاعت ميديا ده مبلغ شوية حيكون عالي. فدي تعتبر واحدة من أكبر العيوب بتاعت الكانسترز. وأيضا النظافة تعتبر عيب وميزة في نفس الوقت. ميزة لأنه أنت ما بتضطر أنه أنت تنظفه مثلا كل أسبوعين أو كل 3 أسابيع على حسب الحوض اللي عندك. في أحواض ممكن تقعد 6 شهور بدون ما تنظف الكانستر، يعني لو الحوض بالذات حجمه صغير شوية والفلتر كبير أو ما فيه أسماك كثيرة، فالفلتر ما هيتوسخ بالساهل، حيقعد معاك 3 4 6 شهور بدون نظافة. لكن عملية نظافته في حد ذاتها متعبة. انت لازم تشيل الفلتر وتطلع الميديا اللي فيه كلها، وبيكون وزنه تقيل، وتنظفها وترجعها تاني وترجع، المهم موضوع طويل. لكن مثلا انا بعمله مرة في الشهر او على حسب الاحواض، في احواض مرة في الشهر، في احواض مرة كل شهرين، في احواض مرة كل 3 شهور، فبتعتمد على حسب الحوض. فانت ممكن تاخدها ميزة او عيب.
أيضا موضوع الصوت ممكن يكون ميزة وعيب. يعني مثلا السامسونج لأنه فلتر رخيص شوية فممكن تسمع فيه زنة، ممكن تسمع فيه صوت حاجة زي دي. لكن مثلا الفلوفال أبدا ما فيه أي صوت، هادي جدا. في أنواع ممكن يكون فيها صوت، في أنواع ممكن ما يكون فيها صوت، لكن بشكل عام عشان هو جوا الدولاب فما يعتبر عيب، لكن حاخدته كعيب عشان الناس ما تقول إنه أنا متحيز تماما للكانسترز. هل بنصح بالكانستر فلترز؟ أكيد طبعا، ده نوعي المفضل من الفلاتر، دايما بنصح به لأنه أداؤه ممتاز جدا. لكن بتفرق بعد ده على حسب العيوب اللي انت شفتها هل بتنفع معاك أو لا. لكن بشكل عام أكيد وبلا نقاش بنصح بالكانستر فلترز. نجي للنوع الثالث من الفلاتر الخارجية، وده نوع المزاج، ده فلتر المزاج. ده للناس الخلاص، ده ليفل الوحش، انت كده خلصت اي شيء، اللي هو السمب سيستم. والسمب سيستم انت ممكن تفصله بالطريقة اللي انت عاوزها. هو عبارة عن حوض، تحت الحوض بتاعك ممكن يكون كمان مرات أكبر من الحوض اللي عندك، فبتزيد حجم الموية الموجودة أصلا في السيستم عندك وكده. ده حوض بتاع مزاج، نشرب له قهوة عشان شنو؟ نتكلم عنه بمزاج. الصمب، أنا طبعا ما جربت الصمب إلى الآن لأنه شايفه مرحلة متقدمة شديد، لكن فكرته بسيطة جدا. الموية بتنزل من الحوض، بتنزل للصمب، بتتم عملية الفلترة كلها، وتاني في موتور بتاع موية بيرجع الموية تاني للحوض. مميزات الصمب سيستم: أول ميزة ومختلفة عن كل الفلاتر التانية اللي هو بزيد لك الكمية بتاعت الموية الموجودة عندك في السيستم. احنا عارفين انه كل ما كمية الموية زادت كل ما التأثرات بالعوامل الخارجية بتقل. يعني مثلا لو عندك سمكة ميتة في حوض 10 لتر الأمونيا حتنتفع بسرعة، لكن لو عندك سمكة ميتة في حوض 100 لتر ارتفاع الأمونيا بيكون بسيط جدا. فدي واحدة من أهم الميزات الموجودة عند السمب سيستم، ما موجودة عند أنواع الفلترة الثانية. كذلك التنوع، انت فاهم انه انت ممكن تفصله على راحتك. عاوز شنو؟ عاوز تاخد فيه سخان خد، عاوز تاخد فيه 15 كيلو بتاع ميديا خد، عاوز تاخد فيه 7 انواع بتاعة اسفنج خد. اي شيء ممكن تاخده داخل السمب سيستم، لانه ما حاجة ثابتة، انت بتفصله على حسب احتياجك. يعني مثلا الناس اللي بيستخدموه، اغلب الناس اللي بيستخدموه ناس المياه المالحة او الريف تانكس، ديل بيحتاجوا حاجة اسمها بروتين سكيمر أو كالسيوم سكيمر. أنا ما أعرف، حاجة كده كبيرة بتطلع فقاعات بتشيل البروتين من الموية. أنت ممكن تركب فيه أي شيء، أي شيء أي شيء أي شيء أي شيء يخطر في بالك ممكن يتعمل، أنت ممكن تعمله. في ناس بيخطوا فيه يوفي فلتر، في ناس بيخطوا فيه نباتات عشان يقلل له نسبة النيتريت، في ناس اللي أنت عاوزه، خدت اللي أنت عاوزه. فدي تعتبر مميزات السمب سيستم. نجي بعد ده للعيوب، والعيوب في نظري أنا ما شوية، لكن القيمة اللي بيقدمها طبعا أكبر بكثير. نجي للعيب الأول، وهو إنه أنت في بعض الأحيان أو في أغلب الأحيان بتحتاج إنه أنت تفتح فتحة في القزاز عندك عشان تدخل الموية الطالعة والداخلة، فلازم تفتح فتحة في القزاز. هذا أول عيب. تاني عيب، حتى لو الفتحة دي اتفتحت بشكل كويس بتجيك مشكلة بتاع التسريب. يعني لو ما ركبت الصمب بطريقة احترافية حيسرب موية، وتسريب الموية ده حيعمل لك مشاكل كتير. كذلك العيب الرابع اللي هو التكاليف. يا جماعة تكاليف الصمب دي، يعني الصمب سيستم ممكن يكون أغلى من الحوض بالسمك باللي فيه بأي شيء، طبعا إلا ناس الموية المالحة لأنه هم عندهم حاجات غالية شديد. يعني إحنا ناس الموية الحلوة خلينا إنه الصمب تكاليفه ممكن تكون أغلى من كل الحاجات الداخل الحوض، لأنه حجمه كبير فبتضطر أن أنت تدخل فيه ميديا كثيرة، وأيضا تركيبه وصلات الموية فتكاليفه عالية جدا. العيب الرابع واللي هو موضوع النظافة. موضوع النظافة ده شوية على حسب، طبعا الناس المحترفة اللي بتصمم سمب سيستمز كويسة بتعرف كيف تخلي موضوع النظافة ده بسيط جدا.
انه هم بيوزعوه بطريقه معينه عشان بعدين موضوع النظافه يكون سهل. لكن للمبتدئين او لزول مثلا ما محترف شديد او اول سامبلر حيواجه موضوع النظافه، لانه حجمه كبير وقاعد تحت الحوض، فانت ما حتقدر تطلعه عشان انه انت تنظفه، ما زي الكانستر. لكن في ناس بتفصله بطريقه معينه انه انت بتشيل جزء معين تنظفه اللي هو عاوز يتنظف وترجعه تاني. فموضوع النظافة ده ممكن يكون متعب شوية، يعني في كل الأحوال حتى لو أنت محترف هو كمان حيكون متعب شوية. وآخر عيب اللي هو الصوت. يعني أنت لو ما عرفت تركب صمب سيستم كويس أو جبت نوع كويس أو أنت مثلا عملت واحد كويس، ممكن يجيك صوت بتاع الأوفر فلو اللي هي المكان اللي بينزل فيه الموية من الحوض بتنزل للصمب دي. لو ما اتظبطت بطريقة معينة ممكن يكون صوتها عالي وممكن تكون مزعجة. لكن غير كده ما شايف انه في عيوب. واهم شيء بنصح بالصمب، اكيد ده حلمي انا انه انا اعمل لي صمب سيستم لكن لي حوض كبير، يعني ما هعمله في العواض الصغيرة. لما ان شاء الله اعمل لي حوض مترين اكيد هعمل معه صمب سيستم، فبنصح به جدا. لكن قبل ما تجيب الصمب سيستم لازم تعمل بحث عميق جدا عشان تعرف التفاصيل كاملة وتعرف كيف انه انت تعمل افضل صمب سيستم موجود. داخل الاسفنجة حتشرب الهواء لا، وحترجع خلعتها. ده نوع ممكن تقول لي في الديسكربشن كيف يعني. اوكي. وكذا اكون حاولت ان انا اشرح اغلب انواع الفلاتر على حسب علمي وعلى حسب الحاجات العارفة، وذكرت لكم مميزاته وعيوبه من وجهة نظري المتواضعة. واكيد حاب اشكر محل Famous Flowers and Aquariums اللي هم وفروا لي كل الفلاتر دي عشان اقدر اقدم لكم المحتوى ده. هحط لكم اللينك بتاعهم في الديسكربشن. الموضوع ما دعاية، لكن انا شخصيا بتعامل مع المحل ده وبجيب منه اغلب المنتجات بتاعتي. عندهم كل المنتجات اللي بتخص الأحواض والأسماك والحاجات دي، الأحواض المالحة والأحواض الحلوة. فالموجود في دبي أو بيقدر يمشي دبي، أمشي المحل وأسأل مرشيد أو سراج وقول لهم أنا جاي من طرف عامر، وصدقني حتنبسط جدا وهيعملوا لك ديسكاونت كويس. كمان ممكن تطلبوا منهم أونلاين، الويب سايت موجود بتلقوا فيه كل الحاجات اللي انتم محتاجينها. بكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو يكون عجبكم. إذا ما مشترك في القناة أنصحك إنه أنت تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. كان معاكم عامر ونشوفكم في الفيديو الجاي.